السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة إبرة وخيط في كل بيت. نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يوصلكم ويلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا غادي نخدم معكم هاد الرشمه هذه، هاني رشمتها غادي نخدمها معكم بالعقيق كما كتشوفوا. انا في هذا اللون هذا، في هاد الثوب، هاد الرشمه استعمل جوج الوان ديال العقيق، انا استعملت غير جوج، نتوما لكم الاختيار. استعملت هذا اللون هذا اللي كنخدم به دابا، ازرق ملكي، ها هو انا خدمت به هاد العريشات هادو بهذا اللون، ها هو هذوك العرش اللي في الوسط نخدمها بلون اخر هو orange، ما كيبانش بزاف مزيان في الصورة، يعني على لون ديال الثوب. ها هو بالنسبة للاخر غادي نخدمو بالازرق، هذيك ازرق ملكي كما قلت لكم. انا استعملت غير جوج الوان. ها هي الرشمه، انا درت رشمه سريعة خفيفة وسريعة باش ما نطولش عليكم، لان الخدمة يعني راكم عارفين كيما كتخدم. انا درتها غير على الاكتاف، يعني على الاكتاف ديال الكم الذراع، درتها على تحت الاكتاف على جوج ديال الاكمام. ها هي الرشمه ديالنا مساليه، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. والجلابه هي مخدومة بعد ما ساليتها كاملة ولصقتها. هي انا جلابه درتها مخزنيه، جلابه صيفية بامتياز، يعني تنفع العيد. انا وريت لكم كي كتجي، انا درت غير على الاكتاف فقط، درتها خفيفة. بالنسبة للاكمام غلفت ليها الاكمام هذا اللون هذا ديال ازرق ملكي، كيجي رائع على l'orange، لون برتقالي. ها هو الكم الثاني. انا غير حبيت نوري لكم كي جات. وبالنسبة للقب حتى هو غلفتو بهذا اللون هذا وخدمته بالطرسان. الجلابه كاملة ملصقه بالطرسان والجناب كذلك. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، ولا عجبكم ما تنسوش تبارطاجوا مع الاحباب والاصدقاء باش تستافدوا كاملين. كنشكركم بزاف على المتابعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم بخير.